السلام البنات، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. الفيديو ديال هاد النهار غادي يكون فيديو ديال haul. هاد ال haul هذا غيكون ديال اكسيون. هاد المحل هذا اللي بزاف زعما البنات كيبغيوه، بزاف البنات كيبغيو يعرفوا الجديد ديالو. داكشي علاش انا دائما كنتقاسم معكم هاد المشتريات هادي، ماشي باش غادي نوريكم شنو عندي، ماشي باش نفوح عليكم، ماشي باش يعني نفتخر بهادشي اللي عندي، لان هادشي راه بسيط، شي حاجة بسيطة. واش الاواني ولا الديكورات د اكسيو كتسميوها نتوما شي حاجة الانسان يقدر يفوح بها، راه شي حاجة زعما شي حاجة اللي هي بسيطة بزاف. هادشي نزولا عن طلبكم نتوما المشتركات، نتوما اللي كتقولوا لي ملي تشري شي حاجة تقسميها معنا. هكذا كيف ما كنقولوا حنايا، الانسان ياخذ فكرة، ربما تعجبكم شي حاجة تمشيو تاخذوها، ربما تكونوا كتقلبوا على شي حاجة وما عارفينش فين كاينه تمشيو تلقاوها. كذلك ربما حتى في البلايص اللي ولا الدول الطويرات راهم مرزطيني. تكونوا يعني في بعض الدول اللي مثلا المغرب ما فيهش اكسيون، ولكن الا شفتوا بعض الديكورات ولا بعض الاواني تقدروا تقلبوا عليه في محلات وحده اخرى، يعني وتاخذوا غير فكرة وماشي ضروري تاخذوا من اكسيون. صافي دابا غادي ندوزو تشوفوا معايا المشتريات من اكسيون، وواحد المحل خديت شي حويجه غادي تشوفوها معايا. دابا غادي ندوزو ونشوفوا ال haul. نسيت entre parenthèses البنات، بين قوسين، غير ردا على واحد السيدة مشتركة ولا ما عرفت واش غير شافت الفيديو يعني غير هكا بمرور الكرام، وقالت لي بان علاش نتيا كديري هاد les hauls ديال اكسيون مثلا، واش الناس ما كيعرفوش اكسيون او لا عاد محتاجينك انت توريهم اكسيون؟ راه كلشي كيعرف اكسيون، كلشي كيعرف يتقدى منه. انا ماشي كنوريكم اكسيون حيت نتوما ما عارفينوش، ماشي كنوريكم اكسيون كيفاش تقداو منه حيت ما عارفينش ولا انا كنتقاسم معكم فقط الاشياء اللي كنشريها انا باثمنه جد بسيطة، وتقدر الانسان بعض المرة كيدخل اكسيون ويعاود وما كيشوفش داك الحاجة، ما كثيرش الانتباه ديالو، ولكن فاش كتشوفوها في شي haul سواء ديالي ولا ديال شي youtubers وحده اخرى كتشوفوه وكتمشيو يعني تاخذوها. هذا هو الهدف ديالي من هاد يعني هاد الفيديو بحال هكايا. وقالت لك بان انا متاكدة بانك متخلصه على هذا الاشهار اللي كديري، يعني انا اكسيون مخلصني على هذا الاشهار ولا على هذا ال haul ولا على هذا الفيديو اللي غادي ندير له. اكسيون مسكين ما كيبيع والو، واقفة عنده الحركة، كيتسناني انا نجي نشري منه شي تويشيات ب2 اورو ولا 5 اورو، ونجي وندير لكم haul باش هو عاد طلع له المبيعات، عاد الناس يعرفوا اكسيون، عاد الناس يمشيو يشريو اكسيون، عاد باش اكسيون يعني تنتعشوا. زعما شهاد التفكير هذا وش هذا. انا فعلا كندير اشهار الاكسيون، ولكن بطريقة غير مباشرة، بطريقة غير مدفوع عنها. انا كندير هاد الاشهار علاش؟ فاش كنتقاسم معكم شي حاجة كنقول لكم شريتها باكسيون، راني كندير له الدعاية وكندير له اشهار، ولكن انا ما مخلصاش. انا غير فقط كنبغي نتقاسم معكم كما كنتقاسم مع صحاباتي. ولو كنت ما دايراش مثلا اليوتيوب غادي نشري شي حاجة ونقول لهم راه شريتها باكسيون، غادي تعجبهم وغادي يمشيو يشريوها. يعني انا كندير له الاشهار ولكن انا ما كنتخلصش، يعني هادشي كله راه من مالي الحر، ما كيعطيني اكسيون لا ريال لا نص. وانا قلت لكم هادشي من النهار اللي بديت القناة ما عمرني درت شي تعاون مع شي جهة من الجهات، سواء كانوا برودويات سواء كانوا محلات، نهائيا. راني كنصور، هانتوما غادي تبقاو تسمعوا الصداع ديال الطويرات. قلت لكم انا ما كندير يعني اشارة حتى لشي جهة، وما عمرني تعاملت مع شي جهة، وما عمر شي جهة عطاتني شي produit فابور ولا gratuit ولا gratis وقالت لي هضري لنا على هذا ال produit هذا. انا اي حاجة شريتها من مالي الخاص وكنتقاسمها معكم. donc ما نطولش عليكم، وكنقول لكم البنات اللي عندهم هذا التفكير هذا الله يهديكم وصافي. يعني الانسان ما يبقاش يسيء الظن بالاخر، يعني لان بعض الظن اثم. هادشي اللي بغيت نقول لكم. ونرجعوا لل haul ديالنا، غادي تشوفوا معايا شنو شريت. اول حاجة غادي نبدا لكم البنات بها هي هاد la pension اللي كنت قلت لكم كنقلب عليها لداك يعني داك اللي غادي ديال الفيوز. كنت لقيت في اكسيون شي وحدين هكا ديال الثوب، وكاين اللي مطرزين، وانا كنت باغي اما الابيض والاسود يكونوا naturel ما يكونوش مطرزين. انا لقيت هادي، ها نتوما كيفاش كتشوفوا كيفاش دايرة، فيها بحال الجلد، هي بحال بلاستيك، ولكن يعني جاي الشكل ديالها بحال الجلد. هادي غادي تجيني زعما زوينة في مع البلاصة فين دايرة. غادي نحاول نديرها في البلاصة فين دايرة la salle à manger، وحيت انا عندي les chaises ولا الكراسي في هذا اللون هذا الاسود ديال الجل غادي تجيني معاها. الثمن ديالها ما كانش رخيص، كان يمكن شي، المهم ما كاملاش 3 اورو، كان 2 اورو وشي حاجه. غادي تقولوا لي شنو هنايا؟ هادو البنات هانتوما غادي تشوفوا. عرفتهم شنو هما؟ les plateaux. هادو les plateaux اللي كنت كنقلب عليهم يعني مده طويلة وانا كنقلب وما كنلقاهمش. واخيرا لقيتهم. هانتوما كيف ما كتشوفوا، واخيرا لقيتهم، لان ما كانوش كيجيبوهم بصراحة في هاد المحلات اللي كنت كنمشي انا في la région اللي انا ساكنة فيها. دابا مؤخرا عاد جابوهم. خديت الاحجام بثلاثة، الحجم الصغير الحجم المتوسط. المهم الاثمنه ديالهم كتختلف من واحد لاخر. وخديت الحجم الكبير، هما هادو. هانتوما كيف ما كتشوفوا. الاحجام يعني بثلاثة بيهم، هذا الحجم الكبير، هذا المتوسط، وهذا الصغير. الاثمنه ديالهم يعني جد مناسبة، على ما اظن شي 4 اورو، ما كاملاش، ولا 4 اورو، الصغير يمكن 3 اورو، وهذا 2 اورو. donc هذا هو، هادو هما البلاطويات اللي خديت، كيجيو زوينين بزاف، ويعني في التقديم وفي كل شيء وفي la décoration، يعني بزاف الحويجات يمكن لكم تستعملوهم. donc هادشي هذا في اطار الديكور. كذلك خديت هاد المخدات هادو، يلاه عاد البارح جابوهم، لان هادشي خديته في هاد السيمانة الفارطه، ومع كنت شوية مروحة راكم يعني عرفتوا، ما قدرتش ندير ال haul، كان حلقي مسدود ما قدرتش ندير هاد ال haul. وهادو خديتهم يلاه البارح. هادو les petits coussins راهم دايرينهم هاد الاسبوع البنات، الا بغيتو تمشيو هاد الاسبوع هذا ديال الثالث شهر 12، شهر 11، يا ربي شهر 11. المهم انا كما كتعرفوني كنقلب على شي حاجة في ال rose، هادو ماشي rose ولكن واحد كنقلب انا rose bébé. هاد اللون هذا جاني ما بحال ال saumon بحال، المهم انا شريته، كنتمنى انه يجيني مع الصالون اللي كنت باغية. الثمن ديالهم كان يمكن اورو و99 الا بقيت عاقلة، الاثمنه ما كنعقلش عليها. المهم ما كاملينش 2 اورو الواحد. هانتوما كيجيو زوينين، يعني حتى ال tissu ديالهم زوين بزاف. نتوما شفتوا رطيطبين، عندهم هنا هاد ال double façade من هاد الجهة، من هنا دايرين هكذا. المهم الثمن ديالهم رخيص، راه كاينين زوينين شي مخدات زوينين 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 بزاف ديال المبره. الا بغيتو البنات تشوفوهم سيروا عليهم في هاد السيمانة هادي، راه تلقاوهم مازالين كيتباعوا. من اكسيون كذلك خديت هاد ال box هادي ديال storage. هانتوما كيف ما كتشوفوا. المهم كتلون، انا خديت هاد اللون هذا لان بنتي راه ما صبراتش عليه، راه déjà حلاتها، انا غادي نوريها لكم. يمكن كدير 3 اورو، ما عمرني ما لقيت زعما بحال هادو ب 3 اورو، كاينين في TEDi ولكن ال qualité ديالهم ماشي بحال هادي. هانتوما غادي تشوفوها معايا. هي هادي البنات، هانتوما هي هادي زوينة بزاف. هانتوما شوف كيفاش كتجي وكتبدل. انا خديت هاد ال rose لان دابا انا حطاها غير في الصالون، بحال بديروا فيها plaid، ديروا فيها الالعاب ديال وليداتكم هكذا باش يبقى لكم الصالون مجموع. المهم هانتوما غادي من بعد دابا تشوفوها معايا. من بعد الا ما لقيتش عجباني غادي ندخلها الغرفة ديال بنتي، لان البنات راكم عارفين تيبغيو ال rose وصافي. المهم عجبني الديكور ديالها والثمن ديالها اصلا كان رخيص، ممكن نكون ديروا النص هكا والنص هكا بحال هكا وصافي. المهم ديروا الشكل اللي بغيتو. من اكسيون كذلك خديت هذا بحال داك les étagères اللي كيحطوا فيهم الحليوات ولا مافين. هادو غير des en carton، يعني هادو هاد الكارطون. هانتوما شوفوا كيفاش دايرين زوينين، كاين فيهم الوان، كاين هاد ال doré، كاين l'argenté، كاين هاد ال rose، بحال بالك عندكم شي حفلة ديال شي بنيته فيها هاد le rose هذا. المهم انا خديت هاد l'argenté هذا خديت هاد اللون هذا. يعني كتمونطيوها ساهله، يعني بسهوله، ما كاينش شي حاجة صعيبه. هادو هما les pièces ديالها كاملين. هادي خديتها يمكن بشي اورو، بحال هكذا اورو يمكن، ما عرفتش واش باينة لكم في الصورة ولا. من اكسيون كذلك خديت هاد les brochettes هادو ديال الخشب، هادو زوينين البنات، انا دائما كناخذهم منهم، رخاص وزوينين، والخشب ديالهم يعني صحيح، كنستعملهم بزاف ديال الاستعمالات، كاينين الصغار وكاينين الكبار. هادو يمكن ما كاملينش واحد 50 سنت ولا 60 سنت بحال هكا. هاد les sachets هادو حتى هما دائما كناخذهم منه، زوينين بزاف البنات ورخاص، يعني مقارنة مع محلات وحدين اخرين كيكونوا غاليين. كاينين هادو فيهم 25 زعما pièce، وهادو كيتسدوا هكا غير كتبركوا عليهم كتجمعوا هاد الجوانب وكيتسدوا، حتى هما زوينين هكا باش الا كانت عندكم شي حاجة هكا خفيفة كديروها فيهم. بغيت غير نقول لكم كذلك كاينين هادو ديال السكوتش، هذه فيها 6، راني déjà هزيت وحده استعملتها. يعني كتحتاجوا بزاف هكذا، كتبغيو تلصقوا شي حاجة للدار وكتحتاجوهم. هادو 6 الحبات يمكن بشي 60 سنت، حتى هما رخاص بزاف بزاف وزوينين. يعني بحال هادو ضروري يكون عندكم في الدار، تلصقوا les cadeaux الا بغيتو تعطيو cadeau لشي حد تلصقوا، يعني كديبانيو بهم في الدار بزاف د الحويجات كيتحتاجوا هادو. donc غير بغيت هادو زعما غير بغيت نتقاسمهم معكم باش الا قلبتوا عليهم تلقاوهم باثمنه رخيصة. ودابا غادي نوريكم حاجة خديتها ماشي من اكسيون. هادو البنات اللي عايشين في المانيا غادي يعرفوا هاد المحل هذا ديال كيك. هانتوما شوفوا خديت هاد ال plaid هذا هو الشكل ديالو. هانتوما الثمن راه مكتوب فيه 12.99 اورو، هذا هو الشكل ديالو، شوفوا كيفاش كيجي. المهم حاطينهم هادو، حيت انا كنقلب déjà على هاد اللون، ماشي هاد اللون بالضبط، ولكن اللون اللي انا بغيتو داك ال rose bébé ما لقيتوش نهائيا، يعني بداك اللون اللي انا كنقلب عليه ما لقيتوش، اضطريت ناخذ هذا قريب شي شوية، ولكن المهم خديته. الا ما صلحليش نقدر نخليه غير في غرفة النوم هكذا فوق السرير. المهم الثمن ديالو 12.99 اورو، فيه متر و30 على متر و60. جابوا فيه لوينات زوينين بزاف في الازرق والاخضر، داك le vert royal، وهذا اللون هذا جابهم ب les coussins ديالهم. للاسف انا هذا اللون هذا هو ما لقيتلوش les coussins، mais الالوان الاخرى لقيت les petits coussins ديالهم، يعني يا ريت لو كان لقيتهم حتى هما معاهم. المهم غادي نقلب، ما كنفقدش الامل، غادي نقلب في محلات وحدين اخرين ديال هذا الكيك هذا، غادي نحلو غادي تشوفوه معايا، زعما زوينة البنات. و انا الكراطن راني كنلوح دابا غير في الارض. هانتوما شوفوا كيفاش داير ال qualité ديالو، يعني qualité يعني من النوع الجيد. يمكن اللون ديالو حيت بحال المبرة بحال ال velours كيعطي شي شوية les reflets. هانتوما وفيه هذا اللون الذهبي، بغيت ندير شي شوية اللون الذهبي ما نبقاش دائما غير argenté. وهو جاي مدوبل من هنا، عنده يعني جوج الوجوه، كاين هذا الوجه هذا بحال هكذا، وكاين هذا الوجه هذا. انا فاش لقيت هاد les petits coussins البارح خديتهم على اساس باش يجيوني زعما معاه، ولكن ها نتوما عطيوني رايكم حتى نتومايا واش زعما يجيو معاه، لان ما غاديش نديرهم شي حدا شي، هادو غنديرهم هكا في الجنيب ديال ال canapé، وهذا غادي يكون des petits coussins اللي غادي نزين بهم. حتى تقولوا لي واش هاد الالوان هذه يعني تماشات مع بعضياتها ولا لا. كيهمني نعرف الراي ديالكم هكذا باش تفيدوني حتى نتوما بالافكار ديالكم. donc هادو هما المشتريات البنات اللي خديت. كنتمنى هاد ال haul يكون عجبكم، الا عجبتكم شي حاجة وقلبتوا عليها يعني تلقاوها. وكنتمنى ما نكونش طولت عليكم، وكنقول لكم الا عجبكم هذا الفيديو ما عليكم غير تشاركوا في القناة الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة، وشجعوني ب les likes ديالكم والتعليق ديالكم اللي كتفرحني دائما. كنضرب لكم موعد الى haul اخر، وتبقاو على خير.